نمر الآن لتجهيز صوص الشوكولا اللي كيجي رائع. نحتاج 3 الأكياس ديال بودرة الكاكاو، كأس إلا ربع ديال الزيت، كأس حليب، كأس سكر حبيبات أو كأس إلا ربع حسب الذوق. غادي نضيف السكر حبيبات، نضيف عليه أكياس بودرة الكاكاو اللي غنستعمل هنا 3 باش غادي يعطيونا واحد النكهة معززة ورائعة للصوص ديالنا. هاد الصوص كيجي رائع وغزال وبنين بزاف، ترافقوه مع les cakes ديالكم او الكريب او اي حاجة كتعجبكم بنكهه الشوكولا. نضيف كأس ديال الحليب وغادي نضربو جيدا بال mixeur، نخدمو.